تحمل يا عم بدر، اذا قعدت تعرف تشتغل لك شغله مثل العالم والخلق، حتحمل عصي كل ما بنشتغل شغله بتفشلنا ملقفش فعلا صحيح فري على الارض يا عم بدر. لك شبك شبك، خلصنا فزية، ها خلصنا، ما بكفي اللي صار معي اليوم، واصله معي لروس مناخيري، روحي من وشي. ها الي خوفتني. فارسية انت صايرة وحدة قليلة ادب. انا صايرة وحدة قليلة ادب ابو بدر؟ ايوه لسانك طويل وبده قص كمان وما عم تنتبهي لحالك. شو اعمل بحظي انا؟ اتدخل بحكمة الله، هيك حظي، عم بشتغل بيت شغلة وما عم تزبط معي، شو اعمل طيب؟ شو بيعرفني؟ انا الزلمة ولا انت؟ انا الزلمة، وزلمة غصب عنك ولك فوزية، ولك شو اعمل لك؟ شو اعمل لك؟ شعل لك اصابيع العشرة شمع. شو بك ابو بدر؟ لتكون ناسي حالك، عم تتمرجل علي، لتكون كل يوم بتجيني شارط لك زلمة بالحاره، يو الواه الواه، اذا كنت نسيان بذكرك. فوزية لا تكبري بالحكي. ها؟ يو كبرت ولا صغرت سيدي، من الاخر انا ما عاد اتحمل العيشة معك يا عالم يا هو، لك ما عاد طايقته. ولك عيب عليك ولك فوزية، وطي صوتك. واذا ما وطيته شو بدك تعمل يا ابو بدر باشا؟ فوزية انت طالع بالثلاثة. شو؟ طلقتني يا مروان؟ يا على قامتي، استغفر الله العظيم على الغلطة. طلقتني؟ استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، والله ماني عرفان شلون طلعت معي، استغفر الله العظيم. وبالثلاثة يا ابو بدر، بالثلاثة. فوزية اوعك تلاقني، دير وشك، انت محرم علي من هلا، طلع لبرا. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم على العملة. طولي بالك فوزية، طولي بالك، هلا بروح لعند الشيخ وبحكي له شو صار معنا، بلكي بيلاقي لنا فتوى. شو بدك تحكي له؟ شو بدك تقول له؟ طلع لبرا، ولي على قامتك يا فوزي، وين بدي اروح هلا بالليالي؟ طولي بالك فوزية، انا بطلع، انا بطلع بالليالي، انت لا تطلعي. روح من وجهي، اطلع لبرا.